هذا هو البحر الميت. بدي اظبطها مشان نبين على الشاطئ. لازم. تعال تعال هناك. طيب انا جبت انا كزازة كمان. بس شوف شوف طلع وين بدك. طلع فيها. شو؟ انا شايف. لا. لا. لا يا دكتور مبين. ايوه هلا. ايوه طيح لتحت شوي كمان. لا. لا لتحت تل المي. تل المي. انزل لتل المي لانك في الطرف. ما فيش فايده. طيب بلفها هيك انا بزيحها شوي. بس ايدي عاد. ما بدك المي طرفها يبين يا ابو ماهر. ايوه هيك. ممتاز جدا. ايوه وهلا ابو ماهر قاعد يغسل بالمي. ابو ماهر هلا مستمتع في مياه البحر الميت. غسل غسل واستنشق. استنشق واستنشق. يا سلام، إنها زيوت، زيوت إسرائيلية. لا. قبل حاجة نقطة في عيني. حطيت في عينيك هيك؟ حطيت في عينيك؟ لا. لاحظوا كيف بتسرج كلها زيوت، أملاح معدنية. والأخير يصير يحركن مشان أبو موفق يحط فيه. ايوه.